Ouverture vers le poteau de corner. Joué dans l'espace. La passe est précise. Hors-jeu. في hors-jeu ما تعرفش hors-jeu. خفتها خوفها. كمال يا خويا، واش راك؟ مرحبا بك خويا. هاي مرحبا بك، تدخل خويا العزيز. هذا 0-0، هذا وين بدا الماتش؟ طرطقوا كمان. جاي بدا يهضر بزاف يا. هاي هاي ريح ريح كمال، ريح تفرج شوف واش ندير له. ريح ريح خويا ريح. ريح ريح خسر قلبك يخلص. هاي ريح، هاي كمال، هاي كمال راه والو فيه غير هضره. نندم والله نندم خويا، قال لك لي راتي وكيسي خلاص خاف لي كونتر. لي صالا نسقسيك برك، نتوما كي نتوما des frères، كاين على بالهم باللي نتوما خاوه، يعني كي يلعبوا معاكم ولا كاين ال mentor تاعكم؟ كاين على بالهم خاوه، وكاين على بالهم بلي خاوه ماشي jumeaux، وكاين على بالهم بلي خاوه jumeaux، تسمى مخلطه. L'essentiel كاين وكاين. كاين اللي على بالهم، كاين اللي ما على بالهمش. تسمى انا نهار لعبنا العام اللي فات ناصر حسين داي الصورة 20 اوت، ربحنا 3-2. لا لا، كي ماركا كي ماركا نوض، كي ماركا نصوتي normal. Malgré ماركا انا ليا. Malgré انا قال لك صوته في البوم ديالي. ما هضروش معاك. كانوا يشوفوا فيه قال لك واش بيك، قال ودي خويا ويلعب واش بيك انت. Normal عادي. بصح نهار نلعب انا في les bois ماشي كيف كيف. حاجة واحدة اخرى، حاجة واحدة اخرى، ما تحبش يماركي خويا بصح في terrain adversaire. كحل كحل يا. بصح كاع لازم يقول لنا شكون هو ال gardien القدوة تاعو، ال gardien préféré تاعو في. Bon انا عندي شوف كاسياس، ديخيا اسمه ديخيا، bon بوفون بلا ما ننساوها. بصح انا شغل اللي القدوة اللي من بكري نتبعو كاسياس وبوفون، واسمه ديخيا. وميصالو شكون هو ال joueur اللي ياتيريك يعني في l'Europe؟ انا ما نكذبش عليه زيزو خويا، كيف حبس زيزو نحب توني كروس. توني كروس pourtant كريتيكا وقال لك في الريال شغل ماهوش يدير زعما pas grand-chose. اللي كريتيكا ما يعرفش بالو خويا، داك لا كيلعب costume خويا، jeu classe، jeu moderne simple، il ne perd jamais ال ballon، rarement يبردي البالون. اللقاء خلاص 1-1، يروحوا لضربات الجزاء. والله ما نعرف les penaltys. هاي ما يما كاع راك تعرف إيه. والله غير gardien يا خويا، اسمع لي. اي يا ربي منا والله المركه يا خويا العزيز. هاو يشوف فيا، شفتو déjà هاو يشوف فيا مهبول يا. الله يربحني، جاني l'envie تاع اللعب يا خويا. لازم c'est bon. كيف قال déjà بينالتيات normal في الماتش خرج 1-1. Voilà شفناكم دوكا تلعبوا بلاي، ربح كايا par les penaltys، هو الصنعة ديالي. هكاش مسكين خدمت Gardien حكمني trois penaltys. ها ايه. دوكا شفناكم بلاي، دوكا ان شاء الله نروحوا لل terrain نشوفكم في ارضية الميدان، défi من نوع اخر، les tirs au but لكايا في حراسة المرمى وانت في اذا ربحتك في terrain تسمى. صح هو يتيري ولا ما يتيريش؟ كمال يتيري، يعطيني les gants تشوف نديرو في بلاصتو في النت خويا. C'est bon هيا صح، هيا خلاص تيري. دوكا واش نديرو دوكا؟ نروح نبريباري كابتي هيا صح. Souliers و les gants. ما يضرب. يعطيكم الصحة. أنا كملنا دوكا les tirs au but، نروحوا دوكا منا واش خويا نجوا للدار نفطروا. هاد الخطرة سلك يا اخي، تفاهمنا اللي يربح. سلك واللي يخسر يخلص الفطور. شكون ربح الاول؟ انت ربحت PlayStation. شكون يختار؟ La pratique هو الصح. بصح من بعد égalisé. اه la pratique. خلاص دوكا les pénaltys في الفطور. نعرف. It's mixed with all.